أهلا بيكم. مدينة الفاتيكان هي أصغر دولة مستقلة في العالم، موجودة في روما عاصمة إيطاليا. مساحتها 110 فدان. اتأسست عام 1612، والفاتيكان هو الدولة الوحيدة في العالم التي لا يوجد بها أطفال، وبيسكن فيها حوالي 1000 شخص، كلهم من الكهنة والراهبات. مدينة الفاتيكان بتضم متاحف ومعارض ومكتبة الفاتيكان، ودي فيها حوالي 150 ألف مخطوطة، أغلبها من عصور ما قبل المسيحية، و1,600,000 ألف كتاب. وفيها كمان مرصد فلكي ومحطة إذاعية. اللغة الرسمية في الفاتيكان هي اللاتينية والإيطالية. لكن أسفل مكتبة الفاتيكان يوجد قبو سري يقال أنه يحتوي على العديد من الأسرار المخفية. من أعظم الأسرار التي يمتلكها الفاتيكان هي آلة الزمن. في عام 1950 قام فريق من العلماء على رأسهم الأب بيليجرينو إرنيتي، وكان أيضا عالم فيزياء إيطالي، باختراع جهاز يشبه شاشة عرض التلفزيون. عن طريق الجهاز ده بيتم عرض جميع الأحداث التاريخية القديمة وصور الشخصيات المعروفة على مر التاريخ. الجهاز بيقوم بالبحث عن الأصوات وصور الشخصيات والأحداث التي تطفو في الفضاء الكوني، وبتكون متخزنة في ذاكرة الكون عبر الزمن، وبعدين يستقبلها ويعرضها على الشاشة وكأنك بتتفرج على فيلم سينمائي. من ضمن العلماء اللي اشتركوا مع الأب بيليجرينو في تطوير جهاز آلة الزمن العالم فيرنر فون براون، مخترع أول مكوك فضائي، والعالم إنريكو فيرمي، واحد من العلماء اللي طوروا أول مفاعل نووي. وقال الأب بيليجرينو أنه شاهد على آلة الزمن نابليون وهو يلقي خطاب، وشاهد عيسى عليه السلام في العشاء الأخير، وأحداث عملية صلب المسيح، لدرجة أن صورة المسيح الحقيقية اتسربت عام 1972 إلى إحدى المجلات الإيطالية. اتوفى الأب بيليجرينو عام 1992، وكتب قبل وفاته إن جهاز آلة الزمن حقيقي وليس خدعة. وأكد على كلامه صديقه فرانسوا برونيه، وقال إن الدليل الحقيقي على وجود آلة الزمن تم تدميره بعد قرار من البابا بيوس ال12 وبينيتو موسوليني بأن الجهاز يعتبر تهديد للمجتمع، لأن آلة الزمن تفضح كل الأسرار الدينية والاقتصادية والعسكرية، وقام معا بتفكيك الجهاز. ولكن فرانسوا برونيه بيؤكد أن الفاتيكان ما زال يستخدم آلة الزمن. كتير من الباحثين والكتاب بيتهموا الفاتيكان بالتستر وإخفاء معلومات عن حياة السيد المسيح من أول ولادته لحد ما وصل سن 30، ويعتقدون أن السيد المسيح تزوج وكون أسرة صغيرة، وأن وجود أبناء من نسل عيسى عليه السلام يهدد بقاء وجود الكنيسة، ولا تصبح هناك فائدة من بقاء البابا على رأس الكنيسة. في عام 1982 ظهر كتاب اسمه الدم المقدس والكأس المقدسة. مؤلف الكتاب اسمه مايكل بيجنت، يفترض أن السيد المسيح تزوج من السيدة مريم المجدلية وأنجب منها ولد أو أكتر، وإن النسل المسيح عليه السلام هاجروا إلى جنوب فرنسا، وحدث تزاوج مع العائلات النبيلة، ومنها ظهرت طائفة سرية اسمها بيريون سيون بتطالب بحقها في عرش فرنسا. وأكد مايكل بيجنت وجود وثائق اسمها أوراق المسيح تثبت أن المسيح لم يصلب ونجا من الإعدام، وأن أحد تلامذة المسيح قام بتخديره وحمله إلى مكان بعيد، وإن عملية الإعدام تم تزييفها بالاتفاق بين الرومان وبيلاطس البنطي، الرجل الذي أصدر حكم الإعدام عن المسيح عليه السلام، لأن الرومان كان مصلحتهم في فرض الضرائب على أتباع الدين المسيحي. وأضاف مايكل أن الكاهن الفرنسي سونيير عثر على هذه الوثائق التي تؤكد هذا في كنيسة القديسة مريم المجدلية الموجودة في فرنسا، ويبدو أن الكاهن سونيير باع الوثائق إلى الفاتيكان، لأن الوثائق اختفت وأصبح الكاهن مليونير فجأة، وقال بالنص لقد دفع الفاتيكان ثمن سقوطه. في عام 2010 أعلن الأب أمورت أن الشيطان يختبئ في الفاتيكان، وذكر البابا بولس السادس نفس التصريح في عام 1992،
وقال بالنص: أشعر بالأسف لأن دخان الشيطان دخل بطريقة ما إلى هيكل الله. لكن مين هو الأب أمورت؟ اسمه بالكامل جابرييل أمورت، أشهر طارد للأرواح والشياطين في الكنيسة الكاثوليكية، وكاهن في الفاتيكان. قام ب60,000 جلسة طرد أرواح خلال 30 سنة، وكان بيستخدم نفس الطقوس اللي كان بيقوم بيها البابا بولس الخامس عام 1614. في عام 1917 3 من أبناء المزارعين في البرتغال شاهدوا 3 رؤيات أو نبوءات. تم تفسير الرؤية الأولى والتانية عام 1941، وبتقول إن السيدة مريم العذراء حذرت من الجحيم اللي هينتشر على الأرض بعد صعود روسيا الشيوعية، وإذا لم تسمع نداءات السيدة مريم ستنتشر الحروب والمجاعات في جميع أنحاء العالم. لكن النبوءة الثالثة فضلت سرية، وتم تسليمها إلى أحد الأساقفة وقام بختمها ووضعها في القبو السري. وفي عام 1959 تم تسليمها إلى البابا يوحنا الثالث والعشرين، فقرر عدم النظر فيها أو الاطلاع عليها. ولم يقرأ أحد هذه النبوءة حتى عام 2000، عندما قال البابا يوحنا بولس الثاني إن النبوءة بتقول إن معركة نهاية العالم بين الخير والشر ستحدث، وسيكون البابا هو الشخصية الأساسية في هذه المعركة، ولكن لم يصدقه أحد. وفي عام 2010 صرح البابا بنديكتوس ال16 إن لغز النبوءة الثالثة الحقيقية لم يتم حلها. يتهم العديد من الباحثين الفاتيكان بأنه السبب وراء إخفاء أصل البشرية وإخفاء جميع المعلومات عن الحضارات قبل طوفان نوح عليه السلام، وأن الفاتيكان لديه معلومات عن وجود بوابات نجمية أو بعدية، وهي تعمل بمفهوم الانتقال الآني، تنقل الإنسان من البعد الذي نعيش فيه إلى أبعاد أخرى تبعد عنا آلاف السنين الضوئية في ثواني معدودة، وأن هذه البوابات قد يكون بناها مخلوقات غريبة أو بناها البشر الأوائل الذين كانوا يملكون تكنولوجيا متطورة وتم تزييف التاريخ، وصوروا العالم قبل الطوفان على شكل ناس بدائيين متوحشين لا يملكون أي تطور أو حضارة، وأن القبو السري موجود فيه صناديق بها هياكل عظمية تخص مخلوقات غريبة وقطع لأسلحة عجيبة كانت بتستخدمها هذه المخلوقات، وتم العثور عليها وإخفائها قبل حادثة روزويل بسنين طويلة. واتكلمت عن الحادثة دي في فيديو هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. هدف الفاتيكان عبر التاريخ والزمن هو إخفاء أي معرفة عن الشعوب بحجة إن العالم ليس مستعد لهذه المعرفة. أطلق على البابا بيوس ال12 لقب بابا هتلر بسبب دعمه للنازية، وكان الفاتيكان بيرفض هذا اللقب ويؤكد أن البابا بيوس كان ضد هتلر. فقام شخص اسمه جون كرونويل باحث وكاثوليكي بالبحث في أرشيف الفاتيكان للعثور على أدلة تثبت براءة البابا من هذا الاتهام، ولكنه وجد العكس وعثر على أدلة تؤكد كراهيته لليهود وإنه كان بيساعد هتلر ضدهم وضد السود. قبو الفاتيكان يخفي كتاب يعتبر من الكنوز، وهو كتاب الكونت كاليوسترو، ومكتوب فيه بالتفصيل وصفة تجديد الشباب والطريقة اللي يقدر يتحول بيها الشخص من عجوز إلى شاب مرة أخرى ويعيش لأكتر من 150 عام. يتستر الفاتيكان على النبوءات المكتوبة في الكتاب المقدس واللي بتتكلم عن مصير الكون وحرب هيرمجدون وخطط الشيطان لإغراق العالم في الفوضى عن طريق الأوبئة والممارسات الغير أخلاقية، بالإضافة إلى النبوءات اللي اتكلمت عن الحرب العالمية الأولى والثانية، وكان الفاتيكان يعلم أنها ستحدث وحدثت بالفعل. موجود في قبو الفاتيكان الوثائق التي ذكر فيها كل ما دار من أحداث جرت في محاكم التفتيش الإسبانية عام 1492-898 هجرية ضد المسلمين في الأندلس، واللي قام بتأسيس محاكم التفتيش هم ملوك أسبانيا المسيحيين الكاثوليك بعد سقوط الحكم العربي الإسلامي في الأندلس.
وكانت هذه المحاكم هي الوسيلة لإصدار أحكام بتعذيب وإعدام وتهجير 500,000 مسلم أندلسي ومصادرة ممتلكاتهم. يقال أن الفاتيكان يخفي أشهر كتب السحر الأسود واسمه كتاب التنين الأحمر، وهو عبارة عن مخطوطة قديمة جدا محدش يعرف مين كتبها ولا زمن كتابتها، ويقال أنها تم العثور عليها عند اكتشاف قبر النبي سليمان عليه السلام. والمخطوطة أو الكتاب مكون من 4 أجزاء مكتوب باللغة العبرية أو ربما باللغة الآرامية القديمة. جزء بيحتوي على تعاويذ وطقوس سرية لاستدعاء لوسيفر ووزراء ال4 سكان الجحيم في العالم السفلي، وجزء فيه طرق إظهار الموتى، وجزء عن قراءة النجوم، وجزء عن اكتشاف الكنوز. يحتفظ الفاتيكان بكافة تقارير الاجتماعات التي تتم بين جماعات النخبة التي تحكم وتتحكم في العالم من بداية إنشاء المنظمة عام 1776 حتى الآن. ويعتقد البعض أيضا أن الفاتيكان مخترق منهم ويجلس على كرسي الفاتيكان واحد منهم. ودائما كان هدف الفاتيكان على مر العصور مساعدة النخبة في الاستحواذ على كافة العلوم والمعرفة ونقل التحف والمخطوطات والوثائق النادرة إلى أرض الفاتيكان وتخبأ في مخازن تحت الأرض لتسهيل سيطرتهم والتحكم في الشعوب. إلى جانب كل ما سبق، هناك رفوف في أرشيف الفاتيكان طولها يبلغ 85 كيلومتر في كل غرفة. تخيلوا هذا الحجم الهائل، وعلى كل رف يتم توزيع الوثائق بدقة شديدة جدا حسب الفئة. فمثلا في غرفة بتسمى قاعة الزنادقة بيتم تجميع فيها كل ما يتعلق بمحاكم التفتيش الإسبانية، وغرفة أخرى اسمها قاعة النساء بتضم أسرار تخص نساء الممالك والإمبراطوريات عبر العصور، وتوجد فيها رسالة انتحار ماري أنطوانيت. وقاعة أخرى تضم أسرار قيام الإمبراطوريات وأسباب سقوطها في كل العصور الزمنية، وكل المحاكمات والشهادات التي أدلى بها فرسان الهيكل أثناء محاكمتهم. وبالرغم من كل هذه الأسرار، ما زال الباحثين يعتقدون أن هناك المزيد والكثير من الأسرار المخفية في قبو الفاتيكان. لو عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصدقائكم، وشرفونا بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وشاركونا آرائكم في التعليقات.